تكبير الله أكبر. ثناء سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. تعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تكبير الله أكبر. رکوع میں 3 بار یہ پڑھیں. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. تسمیع سمع الله لمن حمده. تحمید ربنا لك الحمد. تکبیر اللہ اکبر. سجدے میں 3 بار یہ پڑھیں. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. تکبیر اللہ اکبر. تشہد التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. درود کے بعد کی دعا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.